سلام، لهنا سجلوا ال dossier تاع المعوزين. سجلوا، واه. روحي تشوفي، راني شايفتك تيا، ماشي بنت الطيابه تاع الحمام فاطمة هذه؟ ايه، انا بنتها. بصح نتوما راكم 10، 10 ذراري عندها فاطمة. الا كل واحد حط ال dossier، كل واحد يدي 500,000، صافي راكم في 5 ملايين، خليتو البلاد. قالت لك ماما سجلي لي ونكيس لك باطل. معليش، صح، الا كيما هكا لا معليش. dossier كامل رانا هنا قلتي لي؟ ايه، كامل. مالا سلمي لي على يماك. الله يسلمك. اهلا اهلا، زرتنا بركه. الله يسلمك. شتي بنت الطبيب العربي؟ ايه، بنتو. خير. سلام. خويا، اقعدي اقعدي حبيبتي اقعدي، دوك نتهلا فيك. خير خويا، شا كاين؟ جيت نحط ال dossier تاع المعوزين. لا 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 لا، ça y est، ال dossier تاع المعوزين قبضناهم العام اللي فات، كملوا البلايص. العام الجاي ان شاء الله عاود روح نسجلك، راك فيها ان شاء الله. حمبوك اختي، شو كديري؟ نعم، ماشي قلت لكم ما تدخلوش بالزوج؟ حطي ال dossier اختي اللي بغيتي ربي. تقري ما ندخلكش في المعوزين. علاش قلتي لي حنونه؟ داركم راهم ملاح؟ يماك، بابا؟ لاباس الحمد لله، وانت بخير؟ شاك تشوفي، ها هبلوني هبلوني، عندهم الدراهم ويقول لك ما عندناش، جايين يزحموا في الفقراء. ايه، كبري قلبك. تسجلي المعوزين؟ لا لا، نسجل للباك. معليش، انا نسجلك في ال dossier تاع المعوزين، هكا تعاوني روحك، ترفدي روحك، راكي مستحقه دراهم.